السلام عليكم، معكم عبد الله وحلقة جديدة من سلسلة single player. مثل ما قلت امس اني بسوي مزرعة سكر او قصب سكر، فهذه ورا مثل ما تشوفون اكتملت. ف yep ما تكون كبيرة، ليش؟ لان ما ادري شو الفايدة يعني اذا سويتها كبيرة. المهم اني قبل شوي شفت skeletons يموتون هني، فانا هاخذ شو اسمه اللي هو انا متلخبط وياهم اصلا. فاليوم هنسوي البيت، و yep البيت هو البيت. اول شي خلينا نموت هذا الشيء الغبي. Mob trap ما ادري اذا اسويها ولا ما اسويها، فهذا اللي افكر فيه الحين اذا اسوي ولا ما اسوي. Okay خلينا نتذكر شوي شنو كنا بنسوي. انا ما ادري شو بسوي، لكن يعني بشوف الحين. خلينا نشوف قصب السكر، برايكم قصب السكر كيف طالع شكله. مثل ما تشوفون هذه هي. ما كفى ال stack، فهذا كل ال stack. ان شاء الله يعجبكم الشكل. ف yep بس اليوم هسوي على ما اظن مزرعة دجاج، هي لها شكل ثاني، انا اسوي بشكل يعني مو بدجاج، هي بيض. ما ادري اسوي الاثنين ولا واحد بس، والله ما ادري. المهم بس يكفيني اقول ها. Okay وانا احط ال bone meal، ما ادري احطه هني، اظني حطيته مرة هني. اي هذا فبحطه هني. bucket ماي نسوي ولا ما نسوي؟ هي هتطلع لنا بيض بالهبل، فهسويها ليش؟ عشان اقدر اطلع بيض بعد. ف yep اسويها، بتكون من بسويها من هذا. انا ما جربت هذا الحين، يعني بجربه الحين. Okay حلو. هي ما تكون كبيرة، هسويها ما ادري ايش اقول. Okay نحط ماي هني، نتخلص من كل هذا الزبالة اللي هني، فايدة منها ما ادري ايش الفايدة، على الفاضي حطينا هني، ما حد حطها، انا اللي حطيتها، مو انا اللي حطيت حتى، ايش السالفة ما ادري. المهم اني هشيل كل هذا هذا اللي هو هذا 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 هشيله. Okay اظن اني هخليها طالعة من جبل. يا لازم تطلع بشكل ثاني، او لازم نسوي مكان كبير حقنا، لازم نسوي مكان. لازم نفضي المزرعة، مو مزرعة هي، هذا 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 كله اللي هني، اللي اصلا مكانه غلط. افضي الحين. Okay وهو يكون نحصل منه عدد يعني خشب، مع ان انا افكر اسوي شيء بالدائرة القصب سكر، فهسوي. بتخلص من كل هذا وارجع لكم. Okay okay back بعد ما اللي سويته، اللي ما ادري ايش سويت اصلا. Okay المهم ما كسرت كل شو اسمه الشجر، لان بغيت شوي اخلي منه، خليت منه. Yep، هذا الشيء اللي سويته. المهم مثل ما تشوفون اني انا خليت هذا الطرف وهذا الطرف ما كسرت كله، فاخليهم. حلو ان المزرعة كبرت. ابى ال seed لاني بسوي مزرعة قمح. ف yeah البيت بيكون ما ادري ايش فيني اقول كل هالكلام اللي اصلا مو كلام، هو مش كلام. Okay بس بيكون هني في مكان ما، وهذه بشيلها عن مكان، يعني ما بخلي فيه بركتين على البعض، يمكن اخلي واحدة بس، او يمكن اشبكهم على بعض، ما ادري، يمكن اشبكهم على بعض. كان هذه البركة هي الجاية على هذا. Yeah يصير شيء حلو مثل هذا. كان البركة هذيك جاية على البركة هذه. Yeah يصير. Okay yeah يطلع حلو، بس هذا شله احسن من شكله بايخ. في بركة ثانية يعني. Okay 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 اسف اني ضحكت بدون سبب، لكن بدون سبب، مو بدون سبب. Okay ما ادري ساكت، لكن يلا عادي. Okay سوينا البركة. هذيك شكلها خايس، لازم اشيل هذا. اثنين، هم اثنين، ف yeah خلينا نشيلهم الحين. Okay مو اثنين، طلع 3 أو 4 أو 5. Okay. Okay، مزرعة القمح حتكون هني هذا المكان، فهيكون مكان حلو. Yeah، وهشيل كل هاي المزرعة اصلا ما اباها، ما ابغى منهم مزهرة الخير حقتهم. آسف، لكن المفروض إني أقطع عشان ما أجلس أسكت شوي. ما كنت ساكت، ما كنت أسوي شيء. المهم اللي كنت أتكلم عنه إني بسوي مزرعة ما أدري شو ما أدري شو ما أدري شو. Okay، هذا لازم نشيله عيل، كنت بشيله كان شله. أنا أتذكر إنه أي هذا، أتذكر إنه كان في بيت أنا زعجتها وصارت كذا. شو what، احتاج iron دايما، ما ادري ايش مخلينا، لكن يلا بشيل بستخدم واحد منه. لا لا لا، قلت بخليه حق السيف. Okay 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 okay، sticks. يلا نسوي واحد قديد. وهذه، بالمناسبة المقطع اللي سويته قبل أول حلقة من سلسلة single player ما شفت أي شيء جديد، ما أشوف إنه في حد ياس يشاهدها، فأريد إنكم يعني أشوف، أريد أشوف لايكات، أبغى أعرف إن أنتم مهتمين بسالفة السلسلة. أنا ما هوقفها حتى لو قلت أوقفها، لأن أنا مستمتع فيها، بس أنا ما أعرف إذا أنتم مستمتعين ولا لا. بتعرف على السالفة حقتكم بتشوف. Okay، فيا أريد أعرف ليش البطء في هذا الطريق، بطء اللايكات، هذا اللي أريد أعرفه. ويا تقريبا بس. يلا نحط هذا. Okay. شو كنت ابغى اصلا اسوي؟ هذا ابى هذا وابى iron. اسمع صوت لابا ما شو. اوه هذه. Okay. بالمناسبة انا بغيت انطق. انا قلت هذه بطق، هذه ما ادري شو كانت، بس قلتها لان تلخبطت فجأة. بمناسبة ان انا شايف المكان هذا مرة حلو للمزرعة، من المزارع اللي افكر فيها. انا اقول لكم ايش، لكن دقيقة بس. بلوكات. okay، هذا نبعده. نسكر هذا. يا شي حلو، مو متذكر هذا انا كاره شو شكله. او هذا اصلا حق اسمه حق اللي هو هذا شلون اسكر عليه. فيب هذا المكان هو اللي يكون. يا هذا شكل مرة حلو. بسوي مزرعة، هي ما أظن أنها تسمى مزرعة، بس أنا بسميها مزرعة أو مكان تجميلي للبيت أو المكان. بالمناسبة هذا بيكون البيت حقي، مكان البيت. بشيل هذا وبيكون مكان الشجرة هني، ويا بس. حلو، بس انا ما بخشبي. هاي achievement غلط. المفروض يسوون كل انواع ال achievement اللي pickaxe، يعني pickaxe، سيف، shovel، axe، hoe مثلا، يكون كل واحد منهم كان انت بديت بالخشبي، بعدين تروح تحط stone، بعدين تحط iron، بعدين تحط diamond كذا، و gold وبس. لكن emerald ما في مشكلة. فيا هذا شيء حماس، يعني اذا يصير، لكن ما اظن انه يصير. المهم قلت بسوي مزرعة وانا 6. okay حلو، انا بزودهم. المهم اسوي حفرة، هذا اكثره واخليه. ما انام لأن ما اشوف اي mobs ولا اشوف احد. يلا انام. okay هذا غلط، سكر هذا كله. انا ما اظن اشيل البحيرات او المناطق الصغيرة اللي فيها ماي، ما اظن اشيلها لان شكلها مرة حلو، يعني يا مو مرة بس اقول يعني إن هي حلو، يعني شيء حلو. خلنا نكسر هذا كله خلاص، يكون هذا كله ماي عادي، لأنه ما طالع ال source صح. okay خلاص. okay هذه بلوكات هوديها. للحين ما سويت مزرعة الدجاج، فهسويها بس مو الحين. خلينا نسوي شيء اسهل شوي منه. المهم يلا. سوي هني. ولأنه ما في ماي، okay. هذا ماي. أسوي في كل مكان ماي. هني. يا خلاص. بدأ يصير المكان الجميل. اللعبة فيها شوية تخريف أو أشياء غلط تصير، ف لازم يصير البقات، قصدي في بق زايد عن اللزوم، فلازم يصلحون بعض الأشياء. نحط واحد هني. لا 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 لا. Okay. أظن أنها صارت زينة المزرعة، أنا ما خلصت، أنا أقول. إن شاء الله يكفي، إن شاء الله يكفي، إن شاء الله يكفي. كمان يا أخي، يا أخي آخر عدد تستهبل علينا. أوكي يا الله. نجيب من هذا. ما أتذكر كيف تسوي، والله يا ما أتذكر. كذا يب صح، يس حلو. المفروض استخدم ستيكس من شيء ثاني. Okay حلو، الشكل مناسب. Okay Okay. Okay. Okay مشكلة. عندنا مشكلة. وقت ماي. يقدر يعطيني؟ Okay حلو. لا والله يقدر يعطيني، على ما اظن، ما ادري. لا رعد. الحين مشكلة شو اسمه، مشكلة شو اسمه الماي. يوم ابغى احط شموع و torches فلازم اسوي هالطريقة عشان اقدر احط الماي مع هذا، عشان احط ال torch فوقه. هذا نسويه، هذا غلط. قمت Okay كذا. Okay Okay حلو، خلصت. الحين نزرع ونشوف كم نحصل منهم. Okay حلو. خلص في بعد فيكفينا. نخلي هذا يمكن يفيدنا. نعم ناخذ ال seed. Okay عارفة نحطه، فاحطه هني اي مكان. Food هني. نحتاج حلو، مو كذا كذا اكيد. لحظة، انا غلطان، هذا صح. Yep صح. ناخذ هذا كله. اوه يا الله. Okay بس صح، نحط هذا هني. انا ما اظن انه يرسمون، بس الامانة اولا، ما ادري شو يعني الامانة اولا، حريصا على مكانك وتخبيص كلام فاضي. سكرنا. Okay سويتها. الحين نحط هذا. Okay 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 لما يكبر كله هاخذ عدد كبير منهم، او انه في مزرعة ثانية على ما اظن، يا يمكن. شو بغيت اسوي؟ Okay يلا نجيب cobblestone، نجيب هذا water عندنا بس. شو هذا؟ وصح قلت اني بروح المزرعة اللي ورا، على ما اظن ورا، ما اتذكر. كهف، يا هذه المزرعة. اوه مزرعة القصب سكر كبرت بسرعة. Okay حلو. أحس إني أنا مللتكم، كل شوي أسكت. اني مركز على شيء ثاني. Okay، مزرعة قصب السكر، وهذه كبرت مرة. لا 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 لا، غلط غلط يا أخي. Okay، السكر يطيح تحت، فلازم اسوي طريقة اني مخليه يطيح. فيا okay، خلصنا. انا قلت انا باي بلوكات عشان نتخلص من هذه، هاي شكلها خايس بعد. Okay، لا Okay. يلا خلص منها، انت ابوختني. بتخلص بلوكات بعد، دوختني كل شيء، دوختني. اي okay، المهم احتاج bone meal. هذا bone meal اللي يكفينا. Okay، oh shit، what the heck. Okay، والله شكل حلو، يا والله حلو. نحط ماي. يا يتكسر. Okay، ما كنت اعرف لكن الحين عرفت. Okay حلو، طلعت اول كان. يلا هذه اطول بلوكة واحدة، لكنها كسر من هني. Okay بس اكيد صح. يعتبر بلوكة واحدة. Okay. Okay. اكبر بلوكة بعد ما شاء الله، يعني ايش السالفة؟ شوي يطلع اكبر من ثاني. Okay يا اخي ما ادري ليش الليل سريع. ورد نحطه هني. Okay نحتاج. قصب سكر. يا عدد مطلوب، خلنا ننام احسن. يلا. ايش قلت قبل شوي؟ ما ادري، بس قلت شيء قبل شوي ما ادري شو. 7 شكل حلو، كأن كل واحدة تكبر غير الثانية، فعجبني. ما ادري كيف طالع شي، بس يلا عادي، ممكن الشكل حلو. حان وقت البيت، ما نحتاج هذا هني، هذا ما كان هني بس انا جبته غلط. نحطه هني. Okay الحين قلنا بنسوي البيت. هل ما في skeleton ولا شيء يعني؟ مثلا skeleton، احتاج skeleton. ولحظة، انت وين طلعت؟ هل الحين برا؟ Okay ما ايش صار، يلا عادي. هو skeleton. من شي هني. اوه skeleton، هلا والله. هذا اللي احتاج منه. كنت عطني. خلي الفتحة مفتوحة. Okay. السالفة شيل هذا وهذا. Okay نحطهم مكان قريب هني. نجيب ال food. نحطهم هني، نحطهم هني، نحطهم هني، نحطهم هني، نحطهم هني. هذا هني جبته معاي. هذا قروي، هذا شكله عنده حالة نفسية، قروي الغبي هذا. farm، ما ادري ايش جابها، بس يلا. بلوكات، اوهو، هذه مشكلة. طيب، هذا خلصناه، عشان شي احسن. في شيء يس يطلع لي يوم اكسر الشستين مع بعض، يطلع لي ان كسرتهم نفس الوقت. هذا شيء ما ادري كيف طالع. جيب هذه البلوكات كلها. نحط هني. هذا باب، يلا حطه. Okay. حطه هني عادي، يلا. لا، هذا من هني، هذا هني. Okay. وي الليل عشان اقدر انقل السرير، ما بتمشكل. لازم يجي الليل. السرير كيف السرير؟ نحط الاشياء هذه الغبية ما ابغاها. Okay، انكسر، حلو. كل شي لازم ينكسر وقت اللي مو مناسب للانكسار. اكسر كل شي. احط كل شي هني. Okay. Okay. هذه أنا ما أدري كيف تطلع شكلها إذا طلعتها بهالطريقة. يلا اطلع، اطلع أنت، اطلع. يا الله، ما أظن هذا صح. يا هذه الصح. يا أخي ليه كل هالغباء؟ Okay، iron iron، يلا اطلع. وصل الليل، شلون اقدر اكسر السرير الممل المزعج؟ يا الله. يلا يلا بسرعة بسرعة خلص. Yes، الليل جا. يلا ظهري عورني. حطه هني، يلا ننام هني. Okay. حلو، حان وقت البيت. حلو، الشكل خربان يكون احسن. حلو. بلوكات بسرعة بسرعة، بلوكات دائرته. مو وقتك يا جراف. اسمه جراف ولا شو؟ Bone meal. يا الله ما عندي bone meal. Oh shit. Okay، الشجرة هذيك يا اخي مشكلة. ان شاء الله غصب شيء. ما رسبن شيء. Okay حلو، ما رسبن شيء الحين. من هني نطلع. يا الله، yes نمت الشجرة. المهم نمت الشجرة اللي أباها. البيت كله هذا. Okay، يا الله. ها، بمناسبة ان هي صارت، يلا نبدأ العمل. يا العن شكلك. كان نبدأ. اول شي نطلع من هني، فهيكون خلينا نكسر هذا. Okay، Okay حلو، نحط من هني. في طريقة ثانية استخدم ال wood. يلا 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 كذا، هاي الطريقة الثانية اللي تضبط، يمكن تضبط ما أدري. Okay. كذا يكون. يصير يا اخي؟ ما خليني اسويها صح. كذا صح. يا ونطلع بلوكة واحدة ثانية فوق. وش صارت؟ يا بس فيه. الحين نطلع. كذا. اوكي اظن صارت. يا هذه لا. فيا هذه الطريقة. طلع من فوق. يصير نحط بلوكة. يا نقدر. هذا أحسن شيء. نكسر هذا نجيب جي. ما رسمنا شيء، ما رسمنا شيء. بس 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 مو بوقتك صدق، مو بوقته. يا اوكي صح. وش ذا؟ سمعت صوت اندر مذر، سلندر مان، مو بندر، لا مو سلندر مان، اندر اسمه نسيت، زق اسمه. المهم هذه هي طريقة البيتو المتبيتو. هذيني الحين نبدأ هذا، نحتاج هذا وهذا. اوكي صح. نحتاج نجيب هذا و هذا، وبعد شو؟ بس يمكن بس هني ما خلينا نطلع. اوكي هذه مو لازم تكون موجودة. فيا أول شي هذا مو موجود يكون. إن شاء الله ما يكسر كله. فيا يكون هني هني. يا هني تكون البلكونة. اطلع فوق. اوكي صح. بيكون نحتاج crafting table. أطراف السطح. Okay، هذه صح. تكون من هذا. ف yeah، yeah صح، حلو. Yeah، حلو. Yeah، حلو. هني يوقف. هني بيكون قزاز يعني ما يطلع فوق، وهذا هينكسر اصلا على ما اظن، ف yeah اكسر الحين احسن. Okay، والله يعمل بلوكات كثيرة، باخذها يمكن استفيد منها. ف yeah، السطح ما ادري هيكون من شو، بس بفكر من التصميم حقه. بيكون الأطراف اللي ما تكون فيها شيء هذه. Yeah، هني بيكون مفتوح، هني قزاز، أي قزاز بيصير cobblestone، يعني إنه هني قزاز. هذا ولا شيء، هذا ولا شيء، بس فيه. هذه فتحة دخل المدخل، قصدي مو دخل، دخل شو دخل أصلا؟ ف yeah هذا المدخل يكون قزازة واحدة هني تكون طالعة جي. Yeah، و هني مسكر كامل. هذا ما يكون موجود، هذا اللي يكون موجود أحسن. Yeah، okay، هذه غلط. هذا ما يكون موجود. Yeah، نتخلص منه. Yeah، حلو. هذا مو موجود، هذا اللي بيكون بس الموجود، فيكون okay. كذا. Yeah، هاي الطلعة. حلو، اللي جالس اسوي شي حلو. ف yeah، لحظة مسكر هذا عشان انا خايف انه يصير شي ينشر في الحريقة حقته، فما ابغى. والله طالع شكله يا حلو. Okay، okay، مع ان هذا اكبر، هذا اللي يكون. شكله بيتكسر شيء. هذا تكسر، انا ما بيتكسر. هذا طرف ما يكون في شيء. وهذا او العكس، ولا على الأقل نقدر نشوف. يا أحسن. كذا بيكون. حلو. يب صح، هذا ما بيتكسر. حلو بالضبط، هذا أحلى شيء. يا أوكي حلو، هذا اللي بيصير. يب السطح ايش ما ادري، فاشوف الحين. هذا دقيقة دقيقة. يا حلو. نتخلص من هذا كله. نحتاج هذا يكون سطح. حلو. اوكي هذه واحدة بس. اوكي حلو، احنا نغطي. يا شكله حلو والله. شيء خرافي، شكله خرافي. كده فوق ظلمة، فهيصير أي شيء يرسبون يعني. فهذا اللي حطه الحين احتياط احتياط. شكله خرافي. فيا هذا بيكون المخزن على ما أظن، وهذا هيكون مكان النوم وكذا يعني وبس. فأنا قلت لكم ايش هسوي، فإذا عجبكم مقطع لا تنسون تسوون like و favorite subscribe. هذا بيكون شيء حلو. ف yep هذا مات، أنا أدري إنه بيموت. yep موت انت موت. لا ما شيلها، فكرت إذا شلتها بتفيدنا أكثر، طلع بالنبي خسرنا. فيا مثل ما قلت لكم إذا عجبكم مقطع سووا like و favorite subscribe، وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.